سويت لكم هاي رجلين الدجاج اللي وعدتكم بها. شوفوا لي شلونها. سوينا لكم اليوم رجلين على اصولها، والريحه فد شي والطعم من اروع ما يكون. لكم مقطع صغير، قلت لكم اذا تحبون رجلين الدجاج راح انزلها لكم. كلكم كتبتوا لي بالتعليقات: شيف علاوات، اكتب علاوات نزلها لنا، لان احنا نريد طريقه وصفتها. الله شاهد عليه، هاي الرجلين مال الدجاج عن تجربه، يعني انا اليوم ما انزل شيء اذا ما بي تجربه. عندي والدتي الحجية 6 اشهر نايمة بالفراش ما تمشي، الله شاهد. استعملت لها، هم قالوا الرجلين مال الدجاج، قلت لهم شنو الرجلين مال الدجاج طيبه؟ يعني مع العلم ما اخذت الدكاتره، يعني هواي كلش هواي دكاتره. واحد يعني الناس الخيرين كبير بالعمر قال: عمي، استعمل لها الرجلين مال الدجاج، بس بيها فوائد كلش عظيمه. والله انا هم بالبداية استهزيت على الموضوع وجربت الرجلين مال الدجاج. والله جربت الرجلين مال الدجاج على استمرار تقريبا 30 يوم، 27 يوم. عندي والدتي الحجية قامت تمشي. وهسه اسولف لكم، يعني مو هسه، هاي الحكي قبل 7 سنين، 5 سنين. قمنا الرجلين اكله اساسية ما نستغنى عنها، وظلينا مستمرين على الرجلين مال الدجاج. فد بيها فوائد مو شلون ما كان حبايبي. واللي بيكم مجربها ومستفاد من عدها، هم كتبوا لي بالتعليقات شنو رايكم بيها، مجربينها ما مجربينها؟ وراح اشتغلها لكم بطريقة مرتبه ومعدله، وان شاء الله تنال اعجابكم وراح تحبوها كلش. يعني حتى الرجلين يعني رخيصة بالسوق، اظن سعرها 500 دينار، 700، سعرها من 500 الى 750 دينار. وذن منظفات هو وبالدجاج ترحوا له وبالمحل قالوا له: بلا زحمة عليك، بقى تنظف، حتى طوله يعني فد ربع دينار، 500 دينار زائد على الكيلو، ينظفوا لكم بهاي الطريقة ويعطيكم اياها. ونخلي 3 ملاعق زيت، نضيف البصل ونضيف فوقان رجلين، ندير قرنفل وفلفل اسود. هاي الرجلين نعطيه هيك حمسه خفيفه، على مود شنو؟ نطلع من اكل شوية الزفره. ملعقة طعام بهار الدجاج مشكل، ونضيف ورق غار. ما اعطيناها الحمسه، ندير المي. المي بهذا المستوى كلش كافي. بخلي شوية ال soup مال رجلين دجاج شوية ثخين، لان هو ال soup بفوائد. ورا ما فار عندنا ال soup شويه، نقش هاي الزفره كلياتها. ابي شوفوا، ورا ما طلعت عندنا هاي شوية الزفره نقشها، هاي ضروري لازم نقشها، نقشن كلياتها. وقفه. ضيف اربع حبات من النوم بصل. حبايب قلب، النوم بصل اختياركم، يعني تبدوها حامضه، تبدوها يعني وسط، حسب الكمية تخلوها. اللي عندنا هاي الرجلين المعدله واللي يحبها قلبكم. شوفوا حبايبي، راح نطلعهم، واتمنى كونوا تجربوها. وراح نحمسهن بالصوص المعدل، ونضيف ثوم مقطع. هاي الحمسه يعني اختياري، تحبون تحمسوها الرجلين بعدين تضيفوا لها صوص، ما تحبون، هذا الشيء اختياري يعني، بس انا افضل بهاي الطريقة. نضيف الرجلين، هذا الصوص مال الرجلين كلش ضروري. 2 كوب دبس الرمان، ملعقة كوب كجب. اويلي يابا، هاي حتى اللي ما يحبها بيكم راح يحبها. ملعقتين كوب صوص، كوب بابريكا، طهين خلطه معدله. اويلي، والله ما سويت لكم على الريحة والتوابل فد شي. كملت عندنا بهاي الطريقه. بسم الله. لان هاي الرجلين مال الدجاج حبايب قلبي واللي يحبها قلبكم، بس شوفوا لي شلونها. طبعا هاي الرجلين.